علي علي علي. العالم بالمطر تقعد بالبيوت، انتم بس قولوا طالعين بالشارع شو تسوون؟ يلا. نبي موطة. تشترون موطه بالمطر، هذا المطر جو مطر، تشترون موطه؟ ايه احنا ما يعني ما يشترون الدنيا الصبح، يشترون بس بالليل. يلا قدامي قدامي قدامي، وهذا حافي. شلون؟ تك ثاني. شتي اشيلك حافي. تعال اشيلك، انا بطل، انا البطل. ها وعليكم السلام. ها تعال بيع لهم نونو، بيع لهم بيع لهم بيع لهم، ذول يشترون بس بالليل، بالنهار ما يشترون. موطات موطات ممنوع. كذا كذا نونو كذا، انا ما لي شغله. ايه نونو يحتار بيكم، يضربكم مبار، تاكلون الموطه انتم الوقت. رجعوا رجعوا يلا رجعوا يلا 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 يلا. شو تشترون هسه؟ هذا يطلع منا ربع ربع. تشترون؟ ايه اشتري ابو الهدايا. ابو الهدايا. يلا اشتروا الهدايا. بابا الصبح الواحد او هذه. ايه؟ او الصفقة اللي فيه ربع. شوف وانت تشتري الهدايا يطلع فيه ربع. يلا اشتروا بسرعة فضونا يلا. عمود هاي مجمده ممنوع. ممنوع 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 ممنوع، هاي مجمده ممنوع، لا تعرفون لا تعرفون اقول لكم ممنوع. يلا نونو بيع لهم. يلا شو يشترون؟ موطه ممنوع. هاي شنو هذا؟ يلا يابا شو يشترون فضونه؟ اشتري يلا اشتري يلا اشتري يلا. كيك وعصير شبس. كيك وعصير وشبس ممنوع غيرهن. شلون؟ هاي شنو؟ شنو؟ والله شباب ما جاي افتهم ايش يقول. مسوي diet مسوي diet مسوي diet. يلا حمور انت مسوي diet؟ يلا ما تعوروني يابا. والله العظيم شباب خبلوني نص الليل بدون يشترون موطه. والله شو اسمه ساره ورقية. يلا موطه ممنوع. والله العظيم. ايش هو غير الهدايا طبعا. كذاب. يلا يا جون زباين مزعجين يلا. اذا العالم كلها تشتري مثل ذول الاثنين العالم تعزل. رجع رجع بربع تشتري مو هذا. ارجع ارجع. سجل على ابوه، انا ما له علاقة، سجل على ابوه. سجل على ابوه، انا ما اخذ ما له علاقة. انا ابيع له بس بربع. انا ابيع له بس بربع. ايه يلا مكان يلا عيني يلا. يلا خذ بربع اشتري بربع يلا بربع بربع يلا. ماكو علج. علج ممنوع عم يدمر الفراشات وهاي. وين السلام الموطي؟ شنو؟ السلام الموطي. موطي شيلها من بالك، الموطه طلعها من هنا وشمرها على صفحة. ممنوع. موطه ممنوع، حمودي مو قلت لك ممنوع الموطه؟ ممنوع. لا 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 لا. بابا انتم ما حلو جايبين موطيات. شو ما جايبين الموطه؟ الموطه احنا الطعام ترى موطات. يعني انت موطات مرض بس انتم صغار تشترون الموطات. شوفوا شباب يعني لكم اذا عندكم محل لا تشترون الموطات تاكلون، بس هم الصغار ذول يشترون من عندها. لكن انت يلا يلا يابا خبرتونا ليش الصفحة عوفوها اقول لكم. نونو هذول قفلوا على الموطه. نونو استلمهم استلمهم نونو جاكم نونو جاكم نونو جاكم يلا يلا يلا. احلى انا عندي فكرة عندي فكرة نونو عندي فكرة. انا عندي فكرة تدري شنو هي؟ تدري شنو الفكرة؟ الفكرة ما تبيع لهم اصلا. اثنيناتهم ما تبيعهم، انا ما عندي فلوس. انا ما عندي فلوس. يا هذا اشترى يلا هذا اشترى، حمود اشتري يلا. كيك وعصير هو صحيح هو صحيح يلا حمودي. حمود ايش اشتريت؟ يلا اشتري. هذا واحد لك واحد رقيه. يلا وانت يا مان. يلا توكل من طقطق روح لك يلا. ها يلا يا معود. هاي لا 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 هنا يشتري هنا يشتري هاي الصفحة هاي الصفحة يشتري. يا بس تعبتوني. ممنوع لا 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 تدفع عليه لا لا ممنوع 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 ممنوع. انا كضيت وانت كضاك يلا دفع ودي له ودي له يلا يلا يلا. شحتنا من هناك وجانا من ابوها شوف شوف. ها وين رايح وين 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 رايح وين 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 وين؟ مو اشتريت انت بعد؟ كافي يلا هذا يلا بعد شنو؟ وين تروح هنا؟ يا يرجعك بعد. وين دينار تمطر يا يرجعك. الا تبات يمنا تبات يمنا؟ تبات يمنا ولا لا؟ بات بيتكم توكل بالله يلا طقطق يلا فلت ما رضي بات يمنا ابو درب. ننزل ببجي بحاسب وافتح حساب. انزل بوبجي. عندي حساب بالتنات. حساب بسكنات؟ إيه. وباشا نلعب هناك روم. يلا توكل بالله طق طق. انا ما عندي حساب. مو تقول اعطونا حساب بسكنات. مال شو اسمه هو؟ فانتر. فاندر. يلا فاندر توكل بالله فاندر. يلا صار فاندر النوم. انت بعدك فضنا يومين خلصنا منه بعد انت ثلاثني. يلا خلصنا بعد. نفس الشيء. نفس الشيء خلصنا. يلا هسه بعد شنو؟ علي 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 ابوي علي. علي ابوي علي.